يجب أن يكون هناك العمل الجماعي هو العنوان الرئيسي لأي عمل ديمقراطي. وإحنا اليوم لما نتكلم عن العمل الجماعي نعود بالوراء إلى أول أغلبية برلمانية وضعت اتفاقات في مجلس 2012، وكانت تحت عنوان أولويات الأغلبية، اللي جاء في 2023 وإن تغيرت المسميات جاءت تحت مسمى الاتفاقات التشريعية أو الخارطة التشريعية. أنا من حيث المبدأ متفق وداعم لكل عمل جماعي، والأصل في البرلمان أن يكون هناك عمل جماعي توافقي بين المجلس أو بين أغلبية المجلس والحكومة. فأنا أتفق مع مبدأ التعاون، وأتفق مع مبدأ إيجاد أرضية مشتركة للأغلبية البرلمانية بوضع خارطة تشريعية، ولكن أختلف مع المجلس السابق في مضمون هذه الأولويات. في مجلس 2012 جئنا ببعض الأولويات اللي يعتقد أنها غيبت في مجلس 2023، وهي أغلبيات مهمة جدا يعاني منها الشعب، وهي مطالبة شعبية منذ القدم. أول هذه الأولويات إنشاء المحكمة الإدارية،